Ekimiz. Son yolundamız. Nereden okuyayım? Bu şerden o çak karab okuydu gelsin benim nereden? Nereden bir karab oksan? Yakında bu okudum. Şaşıraydı. Ağa hadi kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له أمر بين أيديهم وما خلفهم ولا يهينون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظره ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Özdеріңіз көрдіңіздер ме кереметті. Allah'ın kudrетін қараңыз. Пайғамбарымыздың нығметі бұл. Пайғамбарымыздың шапағаты, әулиелердің кереметі бұл. Ал осы жоққа шығарғандар ал, айтып көрдіңдер ал. Аллаху Акбар. Allahu Ekber. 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 Allahu Ekber.